وباي شخص دنيته ما هي بذي، وباي شخص دنيته ما هي بذي، شخص خلق الله من ابعاد طهره. ان جيت اشبه في وصوف الشعر زي في بحري المظلم شبيها لناره، وان جيت بمدح ما ازيد ولو شيء، لانه يزيد المدح ميات عبارة، لانه يزيد المدح ميات عبارة. ما اقول مثل في زمننا بشر حي الا فريد وفيه دهشة وثاره، وما اقول مثل يلتقي بي او خي الا وحيد وفيه عالي الصداره، وان جيت بمدح ما ازيد ولو شيء، لانه يزيد المدح ميات عبارة، لانه يزيد المدح ميات عبارة. يجعل ام من جابته تسكن في وجنان خلد وقصر وعلى عمارة، ويجعل من يطوي الاراضي لنا طيب عمر لن نفقده خسارة، وان جيت بمدح ما ازيد ولو شيء، لانه يزيد المدح ميات عبارة، لانه يزيد المدح ميات عبارة. وباي شخص دنيته ما هي بذي، شخص خلق الله من ابعاد طهره. ان جيت اشبه في وصوف الشعر زي في بحري المظلم شبيها لناره، وان جيت بمدح ما ازيد ولو شيء، لانه يزيد المدح ميات عبارة، لانه يزيد المدح ميات عبارة. ما اقول مثل في زمننا بشر حي الا فريد وفيه دهشة وثاره، وما اقول مثل يلتقي بي او خي الا وحيد وفيه عالي الصداره.